اليوم بدي أحكي لكم عن موقع بيساعد بشكل كبير منشئي المحتوى. الموقع اسمه ميكس كيت وبيقدم لكم قوالب، مؤثرات صوتية، وانتقالات احترافية، وأيضا موسيقى خالية من حقوق النشر ومجانية. تعالوا معي لنشوف تفاصيل أكثر عن هذا الموقع. لما تدخلوا على الموقع رح تجدوا 4 أقسام رئيسية: قوالب للفيديوهات، موسيقى، مؤثرات صوتية، وكل قسم بيحتوي على عدد كبير من العناصر المتنوعة والمصنفة حسب الفئات والكلمات الدلالية. ممكن تستعرضوا أي عنصر قبل ما تحملوه. ممكن تحملوا أي عنصر ببساطة، بكفي الضغط على زر التحميل واختيار الصيغة الموجودة والمناسبة. واللي بيميز الموقع عن غيره من المواقع المشابهة إنه بوفر قوالب جاهزة للتعديل والاستخدام في برامج المونتاج المختلفة مثل بريمير، أفتر إفكت، وفاينل كات. هاي القوالب رح تساعدكم على إنشاء مقاطع فيديو احترافية وجذابة بدون الحاجة إلى خبرة أو مهارة عالية في المونتاج.